في شأن الفلسطيني شيع أهالي بلدة تقوع في محافظة بيت لحم جثمان الشهيد الفتى قصي العمور 17 عاما إلى مثواه الأخير في مقبرة البلدة وكانت سلطات الاحتلال احتجز جثمان الشهيد قبل أن تفرج عنه في ساعة متأخرة من الليلة الماضية تفاصيل أوفا في هذا التقرير ماذا ترك لنا الاحتلال لنحلم وهو الذي اغتال حلم شبل كانت أكبر أمنياته نتيجة الثانوية العامة ودراسة الهندسة لتنطلق رصاصات من فوهة قناص إسرائيلي حاملة معها الموت لصدر قصي وملخصة ظلم هذا الاحتلال وانتهاكه للطفولة ليضحي مهندس المستقبل شهيدا واجه الرصاص بالحجر فلا هو خاف جباروت ما يسمى بالجيش الذي لا يقهر ولا الحجر سقط من يد الطفولة الحالمة أخر مرة جاني مبارح وقال يوم ما دروح أسجل في الدورة قلت لروح الله ما بدي مهندس بدي يسابر على فرص بدي شو ما بدي أنا داري خلاص الحين البدي أخذ الشهادة ورحم رقيت أغرب مبعدين الناس عنا لحد أمقرب عليه وبجر يجروا فيه ومصفينا ومحل وبعدين اشبعدنا توفى وقع حبله حبيبي شهيده بس احتسب عند الله شهيد ان شاء الله اننا بتقبل مع الشهداء قصي رفع رأسنا ورفع رأس امه هذه أرض من نضحن اذا ما ضحناش احنا بولادنا وكل ولادنا في ده فلسطين والأقصى وراح نحررها ان شاء الله رح تتحرر وترجع فلسطين وراح نرجعها لم يكتف الاحتلال باعدام قصي دون ذنب إلا حلومه بالحرية بل تكالب بتطرفه على الأعراف الدولية واخترق القانون الإنساني بواسطة جنوده الذين هاجموا قصي بعد الإصابة واعتدوا على الشبل الجريحي بها مجية ونكلوا بجسده النحيل واحتجزوا الجثمان برهة من الزمن كل هذا أمام عدسات الكاميرات وعلى مرأة العالم أجمع ما جرى هو جريمة قتل المتعمد وأعدام ميداني خارج نطاق القانون هذه جريمة مخالفة للقانون الدولي ومخالفة أيضا لمعايير الدولية لاستخدام القوة والأسلحة النارية وخاصة أن الشهيد قصي الطفل الذي تحميه الاتفاقية الدولية لحقوق الطفل تم انتهاكها من قبل الاحتلال وهو لا يشكل خطر حقيقي على حياة الجنود استنادا إلى المعايير الدولية لاستخدام القوة والأسلحة النارية حيث أنه كان يحمل حجر بالتالي لا داعي لإطلاق هذا الكم من الرصاص واستهدافه وقتله جريمة جديدة تضف لسجل حافل بالجرائم في كل شبر من الأرض الفلسطينية على طول امتدادها ومن جديد الصورة توثق الانتهاك على العالم ينتبه لفلسطين التي شيعت اليوم شبلها قصي الذي يمثل حلم الحرية واغتل على أرض السلام في مدينة السلام من بلدة تقوع جنوب بيت لحم المحتلة حافظ ابو صبرة رؤي